السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الطريقة ديال اللوبيا البيضاء ديالي. انا هاد اللوبيا تنبيتها فازكه بحال هاد الشكل، كنبيتها فازكه حتى كتفزق مزيان، خصها تبات في الماء كتفزق، وتندير عليها واحد البصيله طويلة تكون على هاد الشكل على حسب القياس ديال اللوبيا. كندير واحد جوج مطيشات محكوكين كنحكهم لانهم اللي تيلبيو المرقه، ما تنبغيش ندير مطيشه مقطعه. تندير معلقه صغيرة ديال الملحة، معلقه صغيرة ديال الابزار، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، معلقه صغيرة ديال السكينجبير، ومعلقة صغيرة ديال الفلفله الحمراء، وشوية ديال الملون. وتندير نص كاس الزيت مخلط بالبلديه والروميه، نص كاس فقط. صافي تندير الماء على هذا الشكل وتنشد عليها. طيب كل واحد على حسب، ما غاديش نقول لكم قسم قسمه ربع ساعة لان كل واحد والطريقة ديالو ديال الطياب، كل واحد والبوطه ديالو واش مجهده واش ما مجهداش، كل واحد والطنجره ديالو واش كتشد مزيان واش ما كتشد مزيان. donc كتشدوا عليها صافي، من تشدوا عليها من تحسوا بها طابت تحيدوها على هذا الشكل هذا. دغيا تطيب، الا كانت لوبيا طيابه راه دغيا تطيب. وتندير فيها معلقه ديال المطيشه ديال الحك، وكندير شوية ديال معلقه ديال القزبر ومعلقة ديال المعدنوس، انا كانوا عندي congelés على هذا الشكل. وتندير مزيوده على حسب الاختيار غير باش تطلق شوية ديال الطيبة وصافي، كتجي رائعة. صافي وتنقدمها على هذا الشكل بالصحة والراحة، كتجي رائعة. نتمنىكم تجربوها على هذا الشكل هذا وبالصحه والراحة.